انه منتخب OK تعدى المونديال، لكن كيفاش تعدينا بالمونديال بالمردود هذايا وبالنتائج الاخيره؟ فما برشا مرارة حسب كلام عادل السليمي اللي حمل مسؤولية كبيرة من الاخفاق هذا للملاعبيه نتاعو. حكى على عقليه، حكى على امور ذهنيه، وحكى على ملاعبيه في بالهم برواحهم وصلوا déjà. والله هو لخصها في كلمتين. هو جينا على qualification، la motivation intrinsèque ما عادش موجوده. الملاعبيه كي ترشحوا لل coupe du monde معناتها مش في بالهم كي مشاو l'Afrique هذه معناتها l'objectif نتاعهم هو لل coupe du monde. déjà حتى في ال comportement نتاعهم في وسط الماتش ما همش les mêmes joueurs، اللي الناس الجارحه اللي تحب تفك الماتش. ما فماش envie، ما فماش motivation. اقسم بالله اليوم شي ما نحبش نقولها، شفت ملاعبي فكت له كورة وقاعد يتفرج بعينيه. معناتها ناس ils sont plus motivés. معناتها ملاعبي ماهوش motivé، c'est normal، معناتها تستنى هكا وتستنى اكثر من هكايا. ال comportement défensif نتاعهم ما فماش بكل. معناتها تحس الملاعبيه تاخذ وقت تاخذ تبدا الكره عنده يلعب، ما تبدا الكره ماهيش عنده ما يلعبش. معناتها l'entraîneur يعطيك plan de jeu، يعطيك كل شيء، mais انت تتصرف في ال terrain، انت tu représentes l'entraîneur. نفس المردود هذا تقريبا ريناه في مقابله النصف. هما برجولية ريناه في مقابله جامبيا. Afrique كاملة ما فماش rendement كبير ياسر. هما voilà. باش ندخل في des détails اخرين، عادل ما عندوش برشا معاهم ال joueur ات هذوما. فما des bons joueurs، ما نحبش نقول des grands joueurs، خاطر كي باش تقول des grands joueurs هما déjà غالطين في رواحهم، زيد ضخمهم برشا. عندنا une bonne qualité de joueurs، عندنا des ملاعبيه معناتها اللي مشروع نتاع ملاعبيه كبار، ما عندناش équipe. تو كي تراهم الكل معناتها individuellement لازمهم برشا خدمه، وما عندناش برشا وقت، عندنا شهرين ولا 3 شهور على ال coupe du monde هذايا. احنا نتفكر قبل في ال coupe du monde نتاعنا تاع نحكيو عليها من بعد، عاملين محسوب 150 160 يوم stage مع بعضنا. معناتها حتى ال comportement نتاع بالله قداش قلت لي؟ قداش؟ 165؟ والله 150 يظهر لي معناتها. 5 شهور. خليني المعلومة هذه خاطر باش تعملوها بعد. اي لا لا، خلينا نستعمل، اي نستعملوها بعد شويه. معلومة مهم. ما stage ات ما في caserne نتاع باردو، راه la majorité نتاع les stages نتاعنا نعملوا في caserne نتاع باردو. حضرتوا لل coupe du monde ولا coupe d'Afrique قلت لي؟ ال coupe d'Afrique وال coupe. حضرتهم في caserne. اي في caserne. déjà ال message يتعدى من خلال تواجد ملاعبي في caserne، يتعدى له ال message والامور الذهنية تمشي بطبيعتها. ظهر لي وعديته من لا لا، هو واحد ما نجموش ننزلوا عليهم برشا لما حاله. كما قلت لك انا راهو l'autosatisfaction صارت، ترشحنا لل coupe du monde، لكن ال motivation هذه نقصت برشا. هذيك الغلطة الكبيرة اللي صارت في les trois matchs الاخرانيين، les deux matchs الاخرانيين، surtout match. معناها سامحني لطفي، معناها OK ال qualification ال coupe du monde هدف objectif وصلنا له. الملاعبي كي يلقى روحه بعيد خطوتين، 180 دقيقة ولا أكثر شوية باش يكون موجود على البوديوم غدوة في الأيامات يهز coupe d'Afrique، ماهيش source نتاع motivation، ماهيش معناها حاجة تخليه يزيد ممكن يكبر في حجم المجهود نتاعو والمردود نتاعو والتركيز نتاعو وال motivation اللي تحكي عليه. والله اسمع، هي normalement logiquement معناتها وصلت لل demi-finale، وصلت لل carré، معناتها احنا قداش عندنا ما هزيناش coupe d'Afrique؟ احنا في ال seniors هزيناهم مع الاولاد في 2004 ما هزيناها مرة واحده. في les jeunes عمرنا ما هزيناها، حتى عملنا 78 وعملنا 85 وعملنا واحد. معناتها c'est une معناتها occasion باش على الاقل معناتها الواحد كما قلت لك معناتها الناس الكل تتحمل المسؤوليه. Les joueurs نحملهم اكثر مسؤوليه. المدرب صحيح معناتها يتحمل مسؤوليته كما قال هو، اما les joueurs normalement ils doivent mettre les pieds sur terre، يخدموا على رواحهم. وما عندناش برشا وقت، عندنا شهرين، لازمنا نكونوا معناتها نمثلوا تونس احسن تمثيل.